يا ليلي ويا ليلى وش باش نشكيلك يما. وقالوا لي ليلى صغير وفي قلبي غمة. حب انتي وندير الفوق يحبوا يقصوا لجناحي. قولي ذكراني مخنوق ومنك طالب اسماحي. هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا كحلة. سحرة قحلة دق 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 باش تشوف الدنيا أحلى. والحومة مفحلة دق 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 تستنى في عسل النحلة. صبورة كحلة هزنا الطيار ورمانا في عقب الرحلة. ضايع بين الحيوت وما لقيتش بلاصة حومة بين بلاد رهوت يما. خلوني بالشيخة مصموت وحكموا ناس الراقة والكراسي بالهبوط. نحب نشد الروت ونقلب المناظر نقلب وجهي من هنا يما. ما نحب نعيش الأحياء بالموت. نوفا كيما ولد الجارة بالشي خاطب له. يا ليلي